حلوين، اهلا بكم في فيديو جديد على قناتي. النهارده الفيديو عباره عن اخر مشتريات اشتريتها، او هي مش مشتريات كامله، هي اخر المشتريات اللي انا اشتريتها الايام دي. وكمان عرضت الحاجات دي في الفلوج اللي انا عاملاه المره اللي فاتت، او الفلوج اللي فات اللي هو بتاع اداء ماي لايف. يعني لو عايزين تشوفوه خشوا شوفوه. فالنهارده بقى هنعرض لكم الحاجات دي بالتفصيل الممل، وكل حاجه ايه لازمتها واشتريتها ليه، والتفاصيل الممله اللي احنا بنحبها. فيلا بينا نبدا. طيب حلوين، يلا بينا نبدأ بالمنتجات اللي احنا جبناها. اول حاجة عايزة اوريكم الفرش البرفكت اللي خطفتني من اول ما شفتها دي. الفرش دي حرفيا تحفة. انا اللي عارفني انا كنت جايبه الفرش الصغيرة اللي هي في العلبة الصغنطوطة دي. عايزة اوريها لكم دلوقتي ثانية. اللي هي الفرش سوري اللي هي الفرش دي الصغنطوطة الكيوت دي، كنت جايباها من السنه اللي فاتت. بس بصوا عملت ازاي. وبعدين انا اصلا يعني هي حلوه وكل حاجه وكيوته وكل حاجه، بس كنت عايزه الفرش اللي هي الكبيره اللي زي دي كده. كنت هموت اجيب الفرش الكبيره دي. فالحمد لله ان احنا جبناها، وهنوريها لكم وهنوريكم كل فرشه بتعمل ايه ووظيفتها بالتفصيل الممل. فهنفتحها مع بعض يا حلوين وهنشوف كل فرشه ايه وظيفتها. تمام، يبقى تكون محطوطه فيها حته الكرتونه الصغيره. بصوا بقى، اول حاجه الفرشه دي وظيفتها ان هي بتسرح الحواجب، مشط الحواجب، وفرشه دي فرشه للحواجب ومشط للحواجب. يعني بتعمل وظيفتين في بعض. اول حاجه بتسرحي حواجبك وبعد كده بتمشطيها، فحلوه جدا حلوه جدا للحواجب. طيب تاني حاجه في الفرش اللي هي الفرشه دي اللي هي بتاعه البودر. يعني مثلا انت حطيتي البودر على وشك، هتحتاجي حاجه ان انت تدمجي بيها البودر دي، فانت هتحتاجي دي. فبصوا كيوته. ودي بقى بتاعه الايلاينر. لا دي مش بتاعه الايلاينر، دي بتاعه الكونتور. دي الفرشه بتاعه الكونتور. حطيتي كونتور بقى عند مناخيرك، عند الفك، عند اي حته، فهتحتاجي دي. وبرده دي اللي هي بتاعه دي اللي هي بتاعه ايه، دي اللي هي بتاعه الفاونديشن. والله مش عارفه بتاعه الفاونديشن ولا لا، دهيالي بتاعه الفاونديشن. تمام. ودي بقى بتاعه الاي شادو، او اللي هو الظلال اللي تحت العين. تمام. ودي بتاعه الايلاينر، او اللي هو التحديد اللي عند العين. او لو انت مثلا عايزه تجيبي هايلايتر زي ده كده، بتاخدي منه وتحطي عند عينك كده، عند فتحه العين. تمام. ودي كمان اللي هي بتاع المروحه دي، يعني عامله زي المروحه دي بتاعت برضو الهايلايتر، بس هتحطي بقى على خدودك، او تحطي هنا او هنا او اي حته في الوش. تمام. بتاخدي منه كده، تفتحي الهايلايتر وتاخدي كده وتحطي بقى. تمام. فتحفه. اخر حاجه معانا في طقم الفرش التحفه ده هو اللي بتاع الصغيره دي. انا معرفش ايه لازمتها، بس اكيد ليها لازمه. معرفش، هعرف مع الوقت، هعرف مع التجربه، هنعرف كل حاجه. تمام. يبقى دي بقى الفرش يا حلوين اللي احنا جبناها. هتسالوني على السعر، هقول لكم انا مش عارفه الاسعار، عشان ماما هي اللي كانت شاريه معايا الحاجات دي، فمش فاكره احنا اشتريناها بكام. فمعلش بقى ما تسالونيش على الاسعار. اهم حاجه انا بوريكم الجوده او المنتج عامل ايه، واقول لكم هو حلو ولا لا ولا وحش ولا ايه. بس هو بجد تحفه. انا مجرباهم وهم تحفه، او لسه هجربهم وهم اكيد تحفه، لازم يبقوا تحفه. طيب تاني حاجه معانا يا حلوين هي الكونتور ده بقى الكونتور اللي انا جبته. كنت عايزه اعمل كونتور عشان انا مناخيري كبيره، طبعا انا بعترف ان مناخيري كبيره. فجبت الكونتور الامور ده من ايه يا جدعان؟ من بيوتي وومن. الكونتور ده من بيوتي وومن. بصوا بقى، انا افتحه لكم بسم الله. اول ما بتيجي تفتحيه بتلاقي الورقه دي عشان تعرفك الدرجات، درجه دي ودرجه دي ودرجه دي. تمام. انا ما استخدمتش غير الدرجتين دول، هي الدرجه الغامقه دي والدرجه الفاتحه. طبعا احنا بنحطه من الدرجه الغامقه الاول، بعد كده نحط فوقها الفاتحه. تمام. فهو ده بقى الكونتور يا حلوين. ولو على السعر ما تسالونيش برضو، علشان انا ما اعرفش، انا بنسى كل حاجه. انا بروح المحل مع ماما، هي اللي بتشتري كل حاجه ليا، وانا بتلهي في الحاجات وبنسى السعر خالص. ام سوري يا حلوين. طيب بعد كده بقى جبت ايه برضو؟ جبت اللي هو الهايلايتر ده اللي انا لسه موريه لكم على الفرش. تحفه تحفه تحفه. انا كنت جايبه قبل كده هايلايتر اللي هو لونه بينك،
بس انا ما حبيتهوش. هو كان حلو على عيني وكل حاجه، بس انا كنت حابه الابيض اكتر، فجبت الابيض اللي هو من 3D like a girl 3D. هو ده من 3D. تمام، فحلو. بعد كده بقى جبت السبونشات الحلوه دي اهي، اللي هي برضو اسمها باف، هي اسمها سبونج واسمها باف الاثنين، علشان ندمج بيهم برضو ال اسمه ايه ده، الكونسيلر اللي تحت العين. عايزه بقى تحطي كونسيلر تحت عينك، هتمسكي دي بقى وتدمجي بيها. تمام، او ممكن برضو تدمجي بيه الفاونديشن، بس كتجربه مني انا دمجت بيه اسمه ايه ده، دمجت بيه الكونسيلر بس، ما دمجتش بيه الفاونديشن. دمجت بيه الفاونديشن لقيت الدمج مش حلو الصراحه، بقى بالكونسيلر احلى. انا طبعا استخدمت دي، هي ميته حرفيا عشان انا مستخدماها، ودي لسه ما استخدمتهاش. فالسبونشات الحلوه دي لازم تجيبيها للكونسيلر، عشان انا قبل كده كنت بدمج الكونسيلر بالبيوتي بلندر ما كانتش حلوه خالص. فكنا بنتكلم عن السبونشات دي، وانا اسفه في اول الفيديو ان انا كنت وشي ما كانش باين خالص، ف ام سوري. كنا بنتكلم عن السبونشات دي واللي هي اسمها برضو الباف. تمام، بعد كده بقى جبنا ايه يا حلوين، جبت الفاونديشن اللي هو اسمه بيبي، انا مش عارفه اسمه ايه، اسمه الفاونديشن، لا هو الفاونديشن ده من ايه، لا من ام ان، هو اسمه بيبي بس هو من ام ان، بيبي بلم بيبي ماشي، اللي هو الفاونديشن ده اللي هو من ام ان. هو ابيض من بشرتي بدرجه، انا هو ده اللي انا حاطاه، وابيض منه بدرجه، بس حلو على فكره. كنت بستخدم اللي هو بتاع فتني بس ما لقيتهوش، فاضطريت ان انا اجيب ده، وهو حلو برضو، مفيش حاجه وحشه، مفيش حاجه بجيبها وحشه. تمام. بعد كده بقى كنت جايبه الصابونه دي اللي هي بتاعت لبان الذكر، شفت بنات بيتكلموا عنيها ويقولوا ان هي حلوه ومش عارفه ايه، بتنضف البشره ومش عارفه ايه، فتحفه. جربتها برضو وهي تحفه، اللي عايز يجيبها. اي صابون اصلا ملوش ريحه بيبقى تحفه، فجيبوا الصابون اللي ملوش ريحه. بعد كده برضو جبت اللي هو الفازلين، اللي هو الفازلين ده اللي هو روز ليبس، اللي هو البينك ده بتاع الشفايف. تمام، تحفه. الفازلين ده تحفه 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 تحفه. هتحطيه بعد السكين كير، هتحسي ان بشرتك، هتحسي ان شفايفك شفايف اطفال ومورده وعسوله وكيوته. فاي بنت لازم تجيب الفازلين البينك العسول ده. تمام. بعد كده بقى جبت ايه كمان للشعر، لا قبل ما نخش للحاجات اللي انا جبتها للشعر هنوريكم اللي هو القطن ده. انا كنت جايبه قبل كده القطن اللي انتوا شفتوه في الفيديوهات اللي فاتت يعني وكده. القطن اللي انا كنت جايباه ده ما كانش حلو، كان نوعه رخيص، مش عارفه كنت جايباه ب15 ولا كنت جايباه بكام. ده بقى نوعه احلى، ده تحفه عشان غالي، هي الحاجه الغاليه كده على طول معروفه يعني. ف تحفه، اشتروه علشان بتستفادوا بيه. هو بيجي في البيت كده، بيتحط لاي حاجه، تمسحي بيه اي حاجه في وشك. حطيتي مثلا الماسكارا وفي مثلا عصتي عينك مثلا، عصتي تحت عينك وانت بتحطي الكحل، عصتي في اي حته في وشك، هتلاقي هتجيبي ده وهتمسحي بيه على طول في ثانيه. فانت محتاجاه تمسحي بالكاميرا، تمسحي باي حاجه، حلو. تمام. بعد كده بقى جبت ايه للشعر، جبت التوكه العسوله الحلوه دي، الكيوته البيضه العسوله دي. جبت برضو البونيه الستان ده علشان يحافظ على الشعر من الهيشان. انا شعري طبعا هايش، فمحتاجه حاجه زي دي. بتحطيه بقى في راسك قبل ما تنامي وتنامي بيه، بجد تحفه. بتقومي من النوم تحسي ان شعرك كده، تحسي ان هو مكوي، ف جيبيها ماشي. وبعد كده جبت اللي هو الحمام الكريم ده من فاشو كول، اللي هو كريم كاب، كريم حمام زيت للشعر بخلاصة الجرجير اهو. ده بقى كريم حمام زيت للشعر، كريم حمام زيت للشعر. بتحطيه بقى على اطراف شعرك عشان لو شعرك هايش مثلي بالظبط، مثلي لو شعرك هايش زيي هينعملك شعرك. والريحه مقولكوش، الريحه تحفه. هو بقى اخضر على فكره، هو الريحه بتاعته قريبه من الكريم بتاع فاتيكا الاخضر اللي احنا كنا بنحطه ايام زمان ده، فحلو. وهو مش صناعه مصريه، هو صناعه لبنانيه، مصنوع في لبنان، ف تحفه.
بصي يا حلوين، دي الحاجات البسيطة اللي انا اشتريتها. اكتبوا لي بقى رأيكم في التعليقات، والفيديو صغير جدا. اكتبوا لي بقى رأيكم في التعليقات عن اكتر حاجة عجبتكم واكتر حاجة عايزين تجيبوها. متنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب للقناة عشان توصل لكم كل فيديوهاتي الجديدة، واشوفكم في فيديو جديد يا حلوين. انيو.